Salam les bnat, j'espère que vous allez bien. عاودتولي لكم انا زيزيبال de ma chaîne Beauty by زيزيبال. اليوم جبتكم فيديو جديد. هذا الفيديو يدخل في اللايف ستايل. جبت لكم مشروب صحي. هذا المشروب هو المشروب اللي راهو داير حاله اون سو مومون واللي كامل الناس راهم حابين سوا يسيوه ولا ديجا سياوه. دونك جبت لكم وصفه عن الديتوكس. هي في الحقيقة وصفتين، جبت لكم زوج وصفات، يعني زوج مشروبين تاع الديتوكس. هاد المشروبين تاع الديتوكس اليوم رايحه نوري لكم الطريقه الصحيحه كيفاش تشربوه، وايضا الطريقه الصحيحه كيفاش تحضروه، c'est-à-dire la méthode exacte et la méthode correcte de la préparation. دونك بلا ما نطول عليكم، تعرفوني قبل ما نبدا في اي وصفه نحب نقول لكم كيفاش والفوائد تاعها. اذا انا اليوم حبيت نهضر لكم على الديتوكس. الديتوكس هو معروف اسمه الديتوكس ولا عنده اسم اخر اللي هو الماء الصحي. اذا هذا الديتوكس او الماء الصحي هو اسمه الماء الصحي المضاد للسموم. يعني كي نسمعوه هكا نعرفوا بلي رايح يخرج لنا كامل السموم اللي في الجسم تاعنا اذا كان استعملناه بالطريقه الصحيحه. باسكو صرا واحد الجدل، كاين اللي يقول لك عنده فوائد فقط وكاين اللي يقول لك فوائد واضرار. كما اي حاجه في هذه الدنيا عندها فوائد وعندها اضرار. اذا حنا باش ما يجيناش الاضرار تاعو ناخذوا غير الفوائد تاع هذا المشروب الصحي اللي هو الديتوكس، لازمت لنا الطريقه الصحيحه وتجنب استخدامه بطريقه خاطئه. بلا ما نطول عليكم نبدا لكم في الفوائد تاعو. مي افون ما نبدا في الفوائد تاعو نقول لكم برك باللي الديتوكس اذا كان حبيتوا تتبعوه، هو اسمه ديجا ريجيم ديتوكس ولا نظام الديتوكس. اذا كان حبيتوا تتبعوا هذا النظام لازمت لكم اولا تعرفوا كيفاش تبداو تتبعوا هذا المشروب، بليتو تاخذوا هذا المشروب. مشروب الديتوكس لازم نهار تحبوا تستفيدوا منه وتبداو تاخذوه لازمت لكم على الاقل كي نبداو نتبعوا ان ريجيم، ستادير نتبعوا نظام صحي لمده هي اختياري انتر يوم الى 3 ايام، من يوم الى 3 ايام. يعني تقدروا تستعملوا هذا النظام اللي رايحه نقولوا دوكا لمده يوم، ولا تقدروا تستعملوه لمده يومين او 3 ايام، كل انسان على حسب قدره التحمل تاعو. دونك واش راح يصرى في هذو الايام، يعني يوم ولا 3 ايام لازم فريمون ناكلوا اكل صحي، ناخذوا الاكل الصحي. وعلاش ناخذوا الاكل الصحي؟ باسكو انا دوك نقول لكم حاجه، ماشي واحد يروح يشرب ديتوكس ويستنى يشوف النتائج تاعو وهو مازالو في العادات السيئه تاعو، ستادير يعطي لو كور تاعو كافيين، ياكل المقالي، يدير كامل هاد اللي ممكن تضر بالصحه تاعنا. دونك هادو هما ال3 ايام واش لازم ياخذ فيهم الواحد. لازم يكون النظام الغذائي تاعو متمركز على لي ليغوم اي لي فروي، الخضر والفواكه. حاولوا بقدر المستطاع تبتعدوا في هذه المده على الكافيين، على السكر، على السكريات اون جينيرال. دونك تسيو تاكلوا او ماكسيموم صحي. كما قلت لكم نركزوا على الخضر والفواكه. ودوكا نبدا نقول لكم الفوائد تاع هذا المشروب اللي يستدير واش راح يفيدنا كي رايحين نشربوه. هذا الماء على بالكم باللي راهو ماء مليء، سيتادير معمر بالمكونات الغذائيه او المواد الغذائيه، لي فيتامين اسونسيال لو كور تاعنا، يعني الفيتامينات الضروريه للجسم تاعنا. وايضا واش تاني فيه الاملاح المعدنيه، فيه كامل واش مليح لو كور تاعنا. يعني سي بور سا اللي انا قلت لكم ما حبيتش نطول عليكم، بصح جو فولي فريمون نوري لكم هكذا بور تو سافوار على هذا المشروب. دونك نبدا لكم في الفوائد تاعو بلا ما نطول عليكم. عنده الفائده الاولى تاعو هي الواش، هي للصحه وللبشره. دونك حنا واش نديرو؟ اون بريبار توجور اون سوليوشن تاع 1 لتر او بيان 2 لتر. نحضر دائما لتر او لترين من الماء، نحطوه في الثلاجه لمده 4 سوايع الى 6 ساعات.
والافضل اذا كان قدرتوا خلوه ليله كامله. هي قد ما تخلوه في الماء قد ما رايح يمتص جميع الفوائد اللي قلت لكم عليها من قبل، تادير لي فيتامين وكامل هذوك المكونات المفيده للجسم. دونك كما قلت لكم عندنا الفائده الثانيه تاع الديتوكس هي وشنو؟ يزيد لنا في القوه والنشاط والطاقه. دونك باسكو علاش انا قلت لكم هاد الماء رايحه تكون مشبعه بالعناصر الغذائيه المفيده للجسم تاعنا. وايضا كما كنا هضرنا رايحين نسيو قدر المستطاع نعوضوا بها العادات السيئه تاعنا، المشروبات الغازيه او هذوك المشروبات اللي يضروا الجسم تاعنا اكثر ما ينفعوه. دونك نروحوا الفائده واحده اخرى اللي هي اساس الديتوكس. وشنو هي؟ يعاون ستادير يساعد الكبد والكلى تاعنا والكولون تاعنا او القولون على التخلص من كامل السموم اللي فيه. هذا هو لو برينسيپ تاعو، يعني المبدا تاعو كي يصفي لنا هاد المناطق في الجسم تاعنا. هاد المناطق كي تعمل بشكل جيد الجسم تاعنا رايح اوتوماتيكمون يتخلص من كامل السموم والنفايات اللي في لو كور تاعنا. دونك عنده فائده تانية معروفه تاع الديتوكس اللي هي كيفاش نقولوها يا ربي، الوزن الزائد يقضي عليه، يعني نوليو عندنا وزن مثالي مع بيان سور وزن مثالي ماشي هذاك اللي ان كور سوبر ماغر ولا يعني ماشي فريمون كيفاش نقولوا ماغر رقيق، يولي الكور تاعكم ان كور بارفي ان كور ايديال. دونك وشنو هو كال برينسيپ سيك ديتوكس نزيدو معاه ايضا ممارسه الرياضه وتجنب الاكل السريع وهاد العفايس كامل، هكذا رايحين نتهناو من الوزن الزائد. عنده ايضا فوائد اخرى، باغ اكزومبل يحمي لنا الجهاز المناعي. كيفاش هو يحمي لنا بليتو يقوي الجهاز المناعي تاعنا؟ كيفاش يحمي لو كور تاعنا من الجذور الحره او لي راديكو ليبر. بيان سور لا باس تاع ديتوكس كيما راكو تشوفوا لو سيترون ou bien n'importe quel fruit يكون à base de vitamine C. دونك هاد لو fruit à base de vitamine C كي يجي فيتامين سي دي حمايه الجسم من الامراض. ايضا الفائده اللي نحبها انا تاعو هي يعاون لنا صحه الجلد والشعر. دونك نفهمكم كيفاش الجلد اون جينيرال الناس كي يستعملوا نظام غذائي، نظام بلوتو ان ريجيم هكذا سيفير ولا يعني يستعملوا نظام كما ديريج ريجيم هكذا يكون قاسي ولا باش يشيانو توجور نلاحظوا عليهم لو كور تاعهم والبشره تاعهم تولي شاحبه صفراء. وعلاش؟ باسكو لو كور تاعهم ما راهوش ياخذ كاع المكونات الغذائيه الملاح. باغ كونطخ كي نديروا ان ريجيم تاع ديتوكس ولا ان ريجيم متبع بالديتوكس نشوفوا باللي اون باراليل لو كور تاعنا راهو يتسقم ومعاه واش راهو يصرى لابو تاعنا والشعر تاعنا او يتسقم يعني او راهو يتحسن. علاش؟ باسكو هادوما راهم يكونوا معززين بالكولاجين وهكذا. دونك بلوتو الديتوكس يعزز تكوين الكولاجين في لو كور تاعنا. دونك بهاد العاده البشره تاعنا ما رايحاش تفقد الرونق تاعها. وايضا واش قلت لكم تاني؟ قلت لكم مليح للشعر. كيفاش الشعر صحي؟ الديتوكس يساعد على تقويه بصيلات الشعر ويمنع الصلع. دونك راكم تشوفوا كاع الفوائد تاعو بلا ما ننساو معمر بلي زونتي اوكسيدون. دونك نحافظوا على روحنا من الشيخوخه. وكما قلت لكم فيهم لا فيتامين سي. لا فيتامين سي ايضا تحفز على انتاج الكولاجين. دونك واش عندنا المرونه تاع الجلد تاعنا او بيان ليلاستيسيتي تاعو ما رايحاش تفسد لنا ورايح دونك يمنع لنا التلف تاع الوابو تاعنا من الشمس ومن كامل هذوك اثار الحبوب وكامل. وعنده خاصيه رائعه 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 اللي هي يقضي على حب الشباب. دونك il va régulariser le sébum في لابو تاعنا، يعني السيبوم هذاك اللي هو مسؤول على حب الشباب هذا رايح يعمل على تعديله. والفائده الاخيره تاعو هي وشنو؟
بيان سور عنده فائده هايله ينزع الرائحه الكريهه تاع الفم. افورس تبداو تشربوا فيه هيتو تحسوا بلي فمكم ولا يريح بيان. دونك بلا ما نطول عليكم، سمحوا لي طولتكم في الفوائد هكا باش تعرفوا وعلاش راني نحب ندخل انا الديتوكس في النظام الغذائي تاعي. دونك نبداو في التحضير. دونك نبداو طريقه التحضير. كما قلت لكم اون بريبار توجور 2 لتر لترين من مشروب الديتوكس. دونك نبداو في التحضير تاعنا. لتحضير الديتوكس لازمت لنا خيار، ليمون، زنجبيل و نعناع. هذه الوصفه الاولى. الوصفه الثانيه لازمت لنا برتقال، لورانج، سيترون، ليمون، زنجبيل ونعناع. دونك بلا ما نطول عليكم نبدا. انا جو في با بريباري 1 لتر 2 لتر، ما حاش نبريباري لترين، انا رايحه نحضر لتر واحد فقط. دونك ناخذ نصف الكميه. اذا كان خدينا نصف الكميه يعني راح ناخذ خياره نقسمها على 2، ناخذ النصف تاعها فقط، نقطعها دي رونديل بيان دي ترونش. نزيد نقطعهم اون دو باش يدخلوا لي في القرعه. حبيت نعطيكم نصيحه مهمه اللي كامل يغلطوا فيها. يفو جامي لا تحضروا ديتوكس في قرع بلاستيكيه، باسكو القرعه البلاستيكيه اثناء تحضير الديتوكس، هو الديتوكس يتحضر دائما في قرع زجاجيه، قاروره زجاجيه كيما هكذا. دائما ديتوكس ما نديروش بلاستيك. اي وصفه تاعنا نبتعدوا على البلاستيك. هاوليك ما نطولش عليكم. فوالا نجيب القرعه تاعي نحط فيها نصف حبه خيار. اني جو في فيت باش ما تجيكمش لا فيديو طويله وباش ما تملوش. هايليك انا قسمت الكميه على 2 كما قلت لكم باسكو حندير 1 لتر. ومن بعد قلت لكم حبه ليمون كبيره او نصف حبه ليمون ولا وحده هكا متوسطه، ولا ما تقدروا تستعملوا في الصغير. انا نحب الليمون حنحط هذه المتوسطه. وكان جيت درت 2 لتر لو كان لترين لو كان استعملت بين 2. بيان سور لازم تغسلوهم تري بيان، تنحيو منهم كامل الشوائب تاعهم. لا ميم شوز نقطعها دي ترونش. حنسي رايحه احاول الماكسيموم نعطيكم وصفات صحيه في القناه تاعي هكا باش تحافظوا على الجسم تاعكم، البشره والشعر. Même haka, si vous avez remarqué lors des préparations, à chaque fois j'essaie de vous donner des conseils au maximum هكذا باش تعرفوا كيفاش تستعملوا المشروب تاعكم لاي وصفه بطريقه صحيه. كما قلت لكم الزجاج فريمون امبورطون، مهم جدا في هذه الوصفه. حطوا نصف ليمونه. فوائد الخيار ما قلتهم لكمش في هذه الوصفه. الخيار معروف باللي مليح للبشره وغني بالالياف، يعني مليح ايضا للهضم. فوائد الليمون كما قلت لكم غني بفيتامين سي. دونك قلت لكم الخيار غني بالالياف، الليمون غني بلا فيتامين سي، مليحه للبشره ومليحه ايضا لحرق الدهون. كاين مكون اخر مليح للحصول على بطن مشدود وجسم ويعلي معدل الحرق عندكم اللي هو الزنجبيل. تقدروا تستعملوه مبروش ديريكتومون في هذه الوصفه. انا ما نحبوش مبشور ولا مبروش، انا نحب في الديتوكس نحب توجور نشوف ليغوم تاعي ولا لو فروي تاعي اونتيي، يعني يبان لي كامل، يبانوا لي القطع تاعو كيفاش. هاوليك ندير قطع هكذايا تاع الزنجبيل نرميهم لداخل. واخيرا المكون الاخير هو النعناع. النعناع عنده خاصيه اللي بالك ما تجيش كاع في بالكم وشنو هو قاطع للشهيه. سي بور سا لي يستعملوه في لي ريجيم. دونك انا قلت لكم المكونات الاساسيه والفوائد تاعهم. هما ان جينيرال ديتوكس يقول لك كلكو حفنه كلكو فوي من الليمون. ما نحبش نقول لكم عدد معين باسكو كاين دي فوا تجي حبه كبيره حبه صغيره. دونك انا جو في بروندر او بيف هكذايا حفنه. نقول لكم انا هذه كي داومت عليه هذا الديتوكس فريمون عجبكم
عاوني بزاف كلكو سوا في اثناء ممارسه الرياضه، ولا عاوني ايضا في البشره تاعي، الشعر تاعي كما قلت لكم عنده فوائد مهمه. ماذا بيا تجربوه وتدخلوه في روتينكم اليومي كل نهار، شاك سوار، كل عشيه تبريباريو الديتوكس تاعكم، ومع الصباح تشربوه في لا جورني، وهكا راح يكون حافز كي تكون مياه منكهه توليو تشربوا الماء بلا ما تحسوا باللي هاد الماء جونغ كيما على بالكم كاين بزاف اللي ما يحبوش يشربوا الماء. دونك هاد القرعه انا دوكا نعمرها بالماء، قاروره نملاها بالماء، ومن بعد نحطو في الثلاجه. ها هي خليها تبات ليله كامله، غدوه صباح كامل لا جورني نشرب منها. انا نوعت الدوزيام تاعي، لاش قلت لكم ندير ان سول ليتر، خليت راه فقط. هاد الدوزيام ديتوكس فيه البرتقال لورانج. فوائد البرتقال في الديتوكس، عنده فائده مهمه. ديتوكس اللي فيه البرتقال عنده فائده سيك يقضي على الخلايا السرطانيه، بعيد الشر علينا وعليكم. دونك على بها انا نحب نستعمل ديتوكس البرتقال. علاش؟ بس قلت لكم نون سيبون فوائد البرتقال اللي تشبه فوائد الليمون، وعنده هذه الخاصيه بزياده على هذا الماء الديتوكس، دونك يحمينا من الامراض. في لترين ناخذ حبه برتقال، في لتر واحد ناخذ نصف برتقاله. كيف كيما قلت لكم نقطع دائما لي فخوي تاعي ولا لي ليغوم تاعي اون مورسو الى قطع، وبلا بيان، ولازم نكون غسلتهم تري بيان. هكذا الماء تاعي يشرب الماكسيموم تاع الفوائد اللي في الخضر والفواكه اللي راني نحط فيهم. هاوليك سي بون، راني درت تقدروا مام هاد الوصفه تزيدوا عليها نصف خياره، مي انايا سي بون درت في الاخر دونك با بوزوان. بصح اذا كان حبيتوا تستعملوا تقدروا ديروا هدايا. كما قلت لكم هاد الديتوكس حارق للدهون، مفيد للبشره، مفيد للشعر، مفيد لكلش. ليمونه، نص ليمونه وبيان ليمونه كبيره صغيره كيما هذه اللي درتها انا. جيساي دو فير فيت مي الله غالب جاب بالي طولت عليكم شويه، حبيت فريمون نوريكم الفوائد تاعو هكذا باش تجربوها. جربوه ورجعوا لي الخبر في التعليقات، واذا عندكم اي طلبات اخرى ولا وصفات حاكو حابينها مني سقسوني، جاو اسالوني وانا اجيب على كامل الاسئله تاعكم. انا درنا لو سيترون، دونك واش درنا؟ خصنا جونجومبر، زنجبيل، كيف نزيدو نقطعو. قلت لكم تحبوا ديروه مبروش ديروه، بصح انا جيم با داك لي في مبروش وكاع. قلت لكم هاد الماء نحبها هكذا بالقطع تبان ليه. الوغ نزيدو لها زنجبيل. هاد الليترين انا غدوه ان شاء الله يا ربي في لا جورني في النهار نشربهم كامل. ناخذو بعض الحبيبات، ماشي حبيبات هادو ريشات بعض الريشات من نعناع. هلا ماذا بيا كامل تجربوا هاد الوصفه هكذا باش تستفادوا منها. نورمالمون درت كونتيتي سوفيزونت، نزيد نعمرها هذه كيف هكذا. هذه القاروره الدوزيام كما قلت لكم نحطها في الثلاجه ونشربها بعد 4 إلى 6 ساعات، ومن الافضل تخلوها ليله كامله. انا نخليها ليله كامله جونغ لا في بالعشيه نسيين بلوتو نبريباريهم هادوما لي سوليسيون. تقدروا تشربوهم في هاد الكيسان اللي دوك نوريهم لكم.
كيما قلت لكم هادو هما الكيسان، انا نحب نفرغ فيهم باش كي يحبط لي هو مع القطع تاع الخضر والفواكه يقعد لي داخل هذا الكاس، وكي نرفد نجبد اونيكمون الماء تاعي. هادو هما كيسان اللي تقدروا تشربوا فيهم ديتوكس. سينو نيمبورط كيل كاس عندكم في الدار، اي كاس عندكم في الدار تقدروا تشربوا به ديتوكس. دونك كانت هذه هي لا فيديو تاع اليوم البنات، جيسبر كو عجبتكم. اذا كان عجبتكم ما تنساوش الاعجاب بقناتي، تشاركوا في قناتي، وتشاركوا لي فيديو هادو مع اصحابكم واحبابكم، هكذا باش يوصلوا هذه النصائح لعدد كبير من الناس. دونك فوالا لحقنا لا فين تاع هاد لا فيديو. نقول لكم تهلاو في رواحكم، الى اللقاء في فيديوهات جديده. اذا راكم حابين اي وصفه اطلبوها مني وانا نجاوب عليكم ونطبقها لكم. نقول لكم باي باي.